السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة سهلة وبسيطة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. ومش بس كده، احنا ممكن نكون منها شال مستطيل أو كارديجان أو كوشنز أو بلوزة، أو نكون منها شنطة أو بوت، يعني نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا. وحدتنا سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا ومميزة في نفس الوقت. أتمنى إن هي تنول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بطانيتنا زي ما احنا شايفين، ممكن تستخدمي البطانية كلها بلونين بس، اللي هو بيكون لون القاعدة واللون اللي بيشبك لك الوحدات كلها مع بعضها وبيدينا شكل الخطوط اللي احنا شايفينها. وممكن تشغلي البطانية بمجموعة ألوان على شرط انك تجمعيها كلها بلون واحد بس، اللي هو وليكن اللون الأبيض زي ما احنا شغالين وحداتنا النهاردة مع بعض. طيب وحدتنا وحدة سهلة وبسيطة، هي بتعتمد على مربع الأعمدة أو المربع المصمت زي ما احنا شايفين. يعني بتشغلي مربع أعمدة وبتكملي السطور بتاعته. بشتغل سطر 2 3، في السطر رقم 4 بشتغل بغرزة الحشو وغرزة العمود ب3 لفة الأمامي. بنجمع طبعا العمودين دول مع بعض في حلقة واحدة من فوق، وببتدي بعد كده أشبك بطريقة غرزة الحشو. ممكن تغيري طريقة التشبيك بغرزة المنزلقة أو بالخيط والإبرة زي ما انت حابة، لكن المربع سهل وبسيط بس بيدينا شكل جميل جدا جديد ومميز. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وزي ما قلت لكم تقدروا تغيروا في الألوان زي ما انتوا عاوزين. ومش بس كده، احنا مش شرط ان احنا نعمل كل خط مثلا بلون واحد، لا. يعني مثلا الخط ده فيه 10 مربعات باللون اللبني، او 10 مربعات باللون الكشمير، او 10 مربعات باللون البينك، لا. ممكن تستخدمي كافة الألوان المتاحة عندك واربطيهم بلون واحد بس اللي هو لون القاعدة. هنبتدي على 2 من الأصابع، بسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط على ايدي بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للأمام. بجيب الخيط عكس بعض بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي واحدة واحدة، وواحدة واحدة بخرج الخيط من على ايديا واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية في النهاية، اما خيط اللي متصل بالشلة ابتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل في الدائرة انا ما ينفعش اشتغل فيها دلوقتي. طب ليه يا رند؟ عشان مش قافلينها، لازم نقفلها. بقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرجي منها بغرزة سلسلة. السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية، قفلت لي الدائرة السحرية صح، لكن هي هتكون بردك معايا جزء من ارتفاع الغرزة الاولى وهو غرزة العمود بلفة، وهي بيكون ارتفاعها 3 سلسلة. بمعنى ان انا كده اعتبر نفسي اشتغلت منها سلسلة وهكمل عليها بس سلسلتين كمان، يبقى كده 2 3. هعتبر الثلاث سلاسل دول اول غرزة عمود بلفة موجود معايا. كل مجموعة من الأعمدة بتكون، أنا عندي هنا عشان أكون مربع يعني معنى إن أنا بكون 4 مجموعات، كل مجموعة فيها 3 عمود بلفة، ومسافة ما بين كل 3 عمود و3 عمود في سلسلتين مسافة. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين، بدخل فراغي داخل الدائرة، أسحب الخيط وأخرج. معايا 3 حلقات على الإبرة، هسحب الخيط واخرج من حلقتين وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. يبقى كده عندي 1 2 3. اول مجموعة كده خلاص تمام، شكرا. بعد كل مجموعة ومجموعة باخد سلسلتين مسافة، 1 2، ارجع 3 عمود، 1 2 3، سلسلتين، 1. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2. لو الدائرة السحرية واسعة شدي خيط البداية ضيق شوية مركز الدائرة عشان تعرفي تشتغل، وارجع تاني 3 عمود، 1 2 3، سلسلتين، 1 2، وهكمل 3 عمود سلسلتين وارجع لكم تاني. كده خلاص كونا 1 2 3 4 مجموعات، وكمان 1 2 3 4 زوايا. خيط البداية شديه في مركز او سنتر المربع زي ما احنا شايفين. هبتدي في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بقفل فوقيها بغرزة منزلقة سليب ستيتش. هسحب معايا كمان خيط البداية وابتدي اشتغل عليه واخفيه معايا وانا شغالة. طيب بما اننا بنشتغل مربع مصمت او مربع اعمدة، بمعنى ان انا يعني بكون عكس المربع الجراني تماما. في المربع الجراني انا بشتغل على الفراغات بس، اللي هي بتكون فراغات ما بين المجموعات. اما في مربع الاعمدة انا بشتغل فوق كل عمود يقابلني او فوق كل فراغ يقابلني، بمعنى ان هرتفع 1 2 3 سلسلة وهعتبرهم اول عمود فوق اول عمود عندي تحت، اللي هما بردك ال3 سلاسل.
فوق العمود رقم 2 بشتغل عمود بلفة زيه، فوق العمود رقم 3 عمود بلفة زيه، وطبعا خيط البداية معايا في الخلف بشتغل عليه زي ما احنا شايفين. وصلنا للزاوية، داخل كل زاوية فيها سلسلتين بشتغل مرتين. يعني ايه بتشتغلي مرتين؟ يعني بشتغل عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ كده. 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة، 1 2. الموديل دوت قريب من موديل هشتغله معاكم في فيديو تاني قريب جدا، هو نفس الموديل، مع اختلاف ان بشتغل سطرين كمان بيغيروا لي مجرى او شكل المربع تمام. علشان كده حبيت ان احنا نشغل كل شكل فيهم في فيديو خاص بيه. هنبتدي نشتغل فوق بقى ايه بعد ما خلصنا الزاوية، نشتغل فوق الاعمدة اعمدة زيها كده. 1 2 3. وفوق الزاوية ببتدي اشتغل عمودين سلسلتين عمودين زيهم بالظبط. 1 2 سلسلتين، 1 2 كمان مرة، 1 2. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. فوق كل عمود عمود، وفوق الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، عمود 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 فوق التلاتة زي ما احنا شايفين، وفوق السلسلتين عمودين سلسلتين عمودين. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي بيكون هو نفس طريقة السطر اللي فات. اني ببتدي في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بقفل بغرزة منزلقة، وابتدي خلاص بقى خيط البداية انا كده خلاص كفاية. هبتدي اقصه، هبتدي ارتفع من نفس المكان اللي انا فيه 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود فوق الفراغ اللي انا اشتغلت من فوقيه على طول. يبقى هنا المجموعة عندي بقت كام؟ كل مجموعة بتزيد 4 عمود بلفة. طب ده نتيجة ايه يا رندا؟ نتيجة ان انا من كل زاوية باخد عمودين. يعني انا بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، عمودين سلسلتين عمودين، عمودين سلسلتين عمودين، عمودين سلسلتين عمودين. العمودين دول بيروحوا للمجموعة دي، والعمودين دول بيروحوا للمجموعة دي. اما هنا في الزاوية دي العمودين دول بيروحوا للمجموعة هنا، عمودين هنا بيروحوا للمجموعة هنا. يعني كل مجموعة بتاخد عمودين من الزاوية دي وعمودين من الزاوية التانية. تمام يا بنات؟ فبيزيد العدد معايا 4 غرزة في كل سطر. هنبتدي فوق كل عمود بشتغل عمود زيه، عمود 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 لغاية ما بوصل الى الزاوية. بشتغل فوق الزاوية ايه يا بنات؟ بشتغل عمودين سلسلتين عمودين. 1 2 1 2 سلسلة كمان في مرة في نفس الفراغ. 1 2. ارجع اشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني. طيب في معلومة او ملحوظة مهمة جدا دايما البنات المبتدئات ما بتاخدش بالها منها. دلوقتي عدد الاعمدة اللي انا هشتغل فيها ايه؟ المفروض ان عندي 1 2 3 4 5 6 7. لو جيت هنا ابص على حرف الفي للغرزة بتاعتي وانا شغالة الزاوية هلاقي اول فراغ يقابلني هو ده. لكن على فكرة هو مش ده اول فراغ المفروض اشتغل فيه. فشدي الغرز بتاعتك شوية اللي في الزاوية كده، هتبص تلاقي ان اول فراغ فعلا هيبتدي يظهر لك، تبتدي تشتغلي عليه، وبكده بيكون العدد معاكي مظبوط. علشان في بنات وهي بتشتغل لسه مبتدئات ما بتاخدش بالها ان الغرزتين اللي بتشتغلين في الزاوية من كل جانب بيدارولك او بيخبوا اول غرزة موجودة عندك من تحت. هبتدي اكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة، فوق كل عمود عمود، وفوق الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. مفروض خلاص بقى ان انا هبتدي اشتغل في نهاية السطر العمودين دول. ده عمود، والعمود الاخير هبتدي اغير فيه اللون. هلف الخيط على الابرة وابتدي ادخل العمود الاخير، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين الاولانيين بنفس اللون. هسيب اللون البينك وابتدي اسحب اللون اللي انا هشغل بيه السطر الاخير. هلف الخيط حلقة على الهواء وادخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي موجودين عندي اللي في الاخر، واظبط طول الغرزة بتاعتي، واروح لاول غرزة اشتغلتها 1 2 تالت سلسلة ارتفاع ببتدي اقفل فوقيها بغرزة منزلقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب تعالوا نبتدي نعد عدد الغرز اللي هي في كل مجموعة في السطر الأخير ده. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
بمعنى ان انا هقسم 5 غرز على اليمين و5 غرز على اليسار، والغرزة اللي في المنتصف انا مش هشتغل فوقيها غرزة حشو لان السطر ده كله بغرزة الحشو، لكن هشتغل فوقيها بطريقة تانية. طب انا هنا واقفة فوق الغرزة رقم كام؟ 1 2 3 4، دي رقم 5، يعني غرزة من اللي بشتغل فوقيهم حشو، بمعنى ان انا هرتفع سلسلة وهشتغل غرزة حشو فوق نفس الفراغ اللي انا قفلت فيه. غرزة الحشو هعيدها تاني معاكم دلوقتي، نشتغل اكتر من غرزة حشو ونشوف طريقتها ازاي. لكن انا هنا في الغرزة اللي جاية اللي هي العمود اللي جاي رقم 6 مش هشتغل فوقيه، هو سكيب، هسيبها خالص وهنزل للسطر اللي قبله هنا ده اللي هو رقم 2، وابتدي اشتغل عليه عمودين ب3 لفة اماميين، واحد هنا وواحد هنا، لكن الاتنين بحلقة واحدة من فوق. تعالوا نشوف هنعمل ده مع بعض ازاي. انا عندي هنا حلقة بلف 1 2 3 مرات على الإبرة وانزل السطر رقم 2. اول عمود عندي هنا اهو شايفينه ده، هاجي هنا من قبله ادخل وارفعه على الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده، هسحب الخيط وهخرج تاني من تحته. معايا 4 حلقات، كام حلقة على الإبرة؟ 5 تقريبا، 1 2 3 4 5، تمام. هسحب الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، هسحب تاني مرة الخيط واخرج من حلقتين، هسحب تالت مرة الخيط واخرج من حلقتين، 3 مرات بسحب الخيط واخرج من حلقتين. هخلي الحلقتين دول معايا لسه على الإبرة. هرجع قبل ما اسحب الحلقتين دول اعمل ايه؟ هلف الخيط 1 2 3 على الإبرة، وفي نفس الخط هو هروح للعمود الأخير، الفراغ اللي قبله اهو هدخل فيه وهرفع العمود على الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده، هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، هسحب الخيط واخرج من حلقتين مرتين، هسحب الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات. اصبح معايا الحلقة الاساسية، الحلقة الاخيرة للعمود الاول، الحلقة الاخيرة للعمود التاني، معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض. طبعا انا كده اشتغلت زي ما احنا شايفين في المكان اللي هو فوق العمود رقم 6. من الخلف العمود رقم 6 فين؟ اهو، هسيبه المكان ده، هسيبه مش هشتغل فيه واروح للي بعده وابتدي اشتغل غرزة حشو. غرزة الحشو بشتغلها ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة كده حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين مع بعض. تاني مرة معاكي حلقة، بتدخلي الفراغ بتاعك اللي هتشتغلي فيه، اسحبي الخيط واخرجي، معاكي حلقتين اسحبي منهم الخيط واخرجي مع بعض زي ما احنا شايفين كده. اشتغلت غرزة 2 3 4 5. نبتدي نشتغل فوق الزاوية حشو، سلسلتين حشو، واحد حشو واحدة بس. السطور اللي فاتت كنت بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، لكن في السطر ده بشتغل حشو سلسلتين حشو، 1 2 سلسلة وكمان مرة حشو. تاني نرجع نكرر على كل مجموعة من المجموعات. انا عندي هنا 11 عمود، بشتغل 5 منهم فوقيهم غرزة حشو، 1 2 3 4 5. سكيب رقم 6، بسيب رقم 6 وابتدي اشتغل بقى من قدامها ايه؟ 1 2 3 لفة على الإبرة، وانزل اسيب السطر اللي تحتي واروح للي قبله فوق العمود الاول من المجموعة اللي تحت مني على طول، ببتدي اشتغل عمود امامي، بسحب من حلقتين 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 3 مرات، اسحب من حلقتين وارجع الف 1 2 3، هروح للاخر عمود من المجموعة واشتغل عمود امامي، نسحب مرة 2 3 من حلقتين، وبعد كده انا عايزه اجمع بقى العمودين دول مع بعض في حلقة واحدة من فوق، معاكي 3 حلقات على الابرة، اسحب الخيط واخرج منهم هما ال3. تعالي بقى هنا من ظهر الشغل، انا طبعا اشتغلت هنا اخر فراغ، الفراغ اللي بعده ده مش هشتغل فيه، هروح للي بعده واشغل غرزة حشو. دي اول واحدة من ال5 اللي هم على جهة اليسار كده، 1 2 3 4 5. نرجع تاني في الزاوية حشو سلسلتين، 1 2 وكمان حشو. بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة، وطبعا هنا انا اشتغلت من ال5 غرزة في بداية السطر، يعني هيتبقى لي 4 غرز بشغلهم في نهاية السطر. بكمل السطر كله وارجع لكم نشبك مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص السطر اكتمل، والمربع كمان بتاعي اكتمل زي ما احنا شايفين. هبتدي اروح بقى لاول غرزة اشتغلتها، هقفل فوقيها بغرزة منزلق، خيطي ابتدي اسحبه من الابره واسيبه 10 سنتي، وبعد كده ابتدي اقصه بابره التنظيف، ابتدي انضف الخيوط دي كلها خلف الشغل. طيب
طريقة التشبيك لمربعاتنا النهاردة بتكون باستخدام غرزة الحشو. إذا حابين تغيروا الطريقة وتبتدوا تشتغلوا بغرزة المنزلقة أو أو بالخيط والإبرة مفيش مشكلة. لكل طريقة من الثلاث طرق وكمان أكتر منهم 10 طرق موجودين عندنا على القناة، اللي يحب طبعا يتابعهم. أتمنى إن هم ينولوا إعجابكم. تعالوا نشوف بقى هنشبك مع بعض ازاي. لو بشبك بغرزة المنزلقة بشبك على ظهر الشغل، يعني الشغل المربعين بيكونوا الاتنين وشهم قصاد بعض، وبقى انا بشبك على الخلف لاني ببقى محتاجة ان الظهر وش الشغل يكون نضيف معايا ومش باين فيه اي طريقة تشبيك. بردك الخيط والابرة بتشبكي على ظهر الشغل، اما طريقة الحشو بشبك على وش الشغل. هبتدي الف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اجيب كل مربعين قصاد بعض زي ما احنا شايفين، ووش الشغل هو اللي يكون عندي بره يا بنات، عكس طبعا ما احنا قلنا في غرزة المنزلقة او الخيط والابرة بشتغل على ظهر الشغل. هنا عند الزوايا باجي تحت سلسلتين، من هنا بدخل، والسلسلتين دول بردك بدخل من تحتهم اسحب الخيط واخرج. معايا كده حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين. تعالوا نبتدي نشوف غرزنا. اول غرزة بدخل تحت حرف الفي للغرزة كامل كأني بشتغل غرزة عادي جدا، وبدخل كمان تحت حرف الفي للغرزة اللي خلفها في المربع اللي قصادي على طول. هسحب الخيط واخرج من تحت الاربع حلقات اللي هي طبعا الغرزتين اللي قصادي. معايا كده حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم. تاني بكرر، بدخل تحت حرف الفي اللي هم حلقتين امامي وخلفي، معايا كده الحلقتين على الابرة، وفي الغرزة اللي وراها على طول بدخل بردك تحت الحلقتين، بقى معايا كده على الابرة 4 حلقات الغرزتين. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها، واسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة. بقرر بقى ان انا بدخل فوق كل غرزتين اشغل غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل لنهاية الخط. بتحطي كل الوحدتين وحدتين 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 لغاية ما توصلي لطول البطانية. الخط كله بتشبكيه مرة بالطول مرة واحدة، وارجع تاني اشبكه مرة بالعرض مرة واحدة زي ما احنا شايفين. كل غرزتين بسحبهم مع بعض، وطبعا عدد الغرز واحد فبالتالي لازم كل واحدة تكون قصاد اختها على طول. ناخد بالنا ونركز في الشغل كويس. طيب لما باجي اشبك بقى بطريقة العرض، ايه اللي بيحصل؟ ان انا باجي في المكان اللي انا شابكة فيه عند الزاوية واشتغل فوق منها سلسلة، وارجع اكمل فوق كل غرزة غرزة زيها. انا بشتغل فوق كل غرزتين مع بعض غرزة واحدة بس. كده وصلنا لاخر غرزة، ووصلت كمان للزاوية. فوق الزاوية هشتغل غرزة حشو واحدة بالشكل ده، واسحب بقى الخيط واكمل. انا لو عندي بقى وحدتين تانيين هكمل بقى الخط بتاعي، مش هسحب الخيط كده. كده زي ما احنا شايفين، بصوا بيكون ده شكل التشبيك. طبعا بيديني شكل بارز جميل جدا، وفي نفس الوقت بيكون شكله حلو. طيب لما باجي بقى انا اضيف الوحدات بتاعتي كل وحدتين قصاد بعضهم، هنبص نلاقي ان احنا طبعا بيتكون عندنا اشكال، هتبقى اشكال مربعات باللون الابيض، بالاضافه طبعا من المربعات اللي هي بالالوان الاساسيه. يعني انا عندي هنا مربع مربع مربع، هيكون هنا كمان في مربع. لما نيجي نحط مربع هنا كمان هنلاقي ان في خط ابيض هنا هيجمع لي مربع في المنتصف. شرحت معاكم في فيديو تاني هنشوفه ان شاء الله لما ينزل. نفس الوحدة بالاضافة لسطرين كمان زيادة، بس هيغيروا لي شكل الوحدة تماما. ان بدل ما هيكون عندي الشكل عبارة عن مربعات، يعني هنا مربع بالابيض مربع بالابيض مربع مربع في المنتصف اهو مربع، هنا المربعات بالالوان نفسها بردك موجودة عندنا. لا، هتتحول المسألة لمسألة دوائر، مش هتكون مربعات. بس بكده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو بتاعي النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وتكون خفيفة على قلوبكم، وكون شرحت معاكم المربع بطريقة لطيفة. اتمنى لو عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ويم. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. لو عندكم اي استفسارات اكتبولي، ولو عندكم اي طلبات كمان اكتبولي، وانا على راسي من فوق من عينيا الاتنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.